wissen aber auch, dass wir sehr gut spielen können. But we know that we Das haben can wir im very good, Spiel gezeigt. and we showed this in the first game. Und wir sind voller Selbstvertrauen, dass wir auch hier ein gutes Ergebnis holen können. And we are full of self-confidence that we are going to make a good result here. احنا عارفين ان هو ان شاء الله هتكون ماتش صعب علينا، لكن احنا عندنا اظهرنا في الماتش الاولاني ان احنا نقدر نلعب كوره كويس، نقدر ان احنا نكون ند قوي، وان احنا ان شاء الله عندنا من الثقه الكافيه ان احنا متاكدين ان احنا هنعمل ماتش بكره هنحقق نتيجه ايجابيه بكره ان شاء الله. طبعا احنا عارفين طبعا المباراه صعبه جدا، واحنا الماتش الاولاني كانش معانا التوفيق، عشان كده احنا الماتش بتاع بكره ان شاء الله بالنسبه لنا احنا جايين محضرين كويس جدا، وان شاء الله نرجع بالفوز ان شاء الله. Ja, ich kann das nicht beurteilen, was vorher war. I cannot judge what happened before. Ich weiß aber, dass wir seit dieser Zeit, wo wir jetzt hier zusammenarbeiten, uns sehr gut entwickelt haben. But I know that we have improved a lot since I take the job 6 months ago. Und wir entwickeln uns immer weiter. And we are going to improve more and more. Wir haben gute Performances gezeigt. And we showed the good performances in der Meisterschaft. Und ich denke auch das letzte Spiel gegen Sundowns, wo wir aus meiner Sicht hervorragend gespielt haben, aber das Resultat dann natürlich nicht gepasst. Also we showed great performance in the World Cup and the Egyptian League and in the game against Sundowns. Already we played it well, but the result was not that satisfying for us. هو كان السؤال عن إلى أي مدى إن موسيماني حقق بطولتين أفريقيا وبعد كده جه بعديه سوارش غير كتير، وده كان السبب إن هو ما قدرش يحقق نجاح كبير وتم تغييره. إلى أي مدى الكوتش مارسيل كولر قريب من فكر موسيماني أو التكتيك بتاع موسيماني اللي نجح قبل كده. فمارسيل كولر قال أنا ما أقدرش أحكم على اللي حصل في الماضي، أنا ليا اللي إحنا فيه دلوقتي واللي إحنا بنشتغل فيه. اللي أنا أقدر أقوله إن إحنا اتطورنا كتير من ساعة ما أنا مسكت الفريق، اتحسنا كتير، أدينا ماتشات قوية وأداء كويس جدا زي في كأس العالم في الدوري. حتى ماتش سان داونز الأولاني أدينا بشكل كويس جدا على الرغم من النتيجة كانت مخيبة لينا، ما كانتش مستحقة من وجهة نظري. بالفعل احنا جينا لعبنا هنا مع سان داونز هنا في جنوب افريقيا، وبالنسبه لنا كنا في وقت كتير بيبقى يعني الظروف مش مساحه ان احنا نلعب في وقت الظهر مثلا بتاع، بس دي مش يعني الماتش علينا وليهم. بس ان شاء الله بكره ان شاء الله هنرجع بنتيجه ايجابيه، وان شاء الله يكون اول فوز بكره ان شاء الله. هو لا مفيش حاجه نفسيا خالص، بس مفيش حد دلوقتي بيلعب الساعه 3 الظهر دي خالص دلوقتي. لو احنا بنتكلم في بطوله كبيره زي دلوقتي بطوله افريقيا يعني، والناس كلها بتتمتع بالبطوله وتلعب فرق كبار، فرق كبيره زي سان داونز زي الاهلي، لازم نلعب في الجو كويس. احنا بيختاروا على طول ملعب يعني ما بيلعبوش فيه طول السنه وفي الاخر يلعبونا في الملعب ده. حقه مشروع بتاعه، عايز يكسب في الوقت اللي هو شايفه. انا بالنسبه لي برضو انا باجي هنا بلعب على الفوز، ما بلعبش على التعادل ولا بلعب على الفوز. في الاول وفي الاخر هو ظروف ماتش، احنا كده ان شاء الله بكره مركزين ونحضر الماتش دلوقتي بشكل كويس، ان شاء الله يكون زي ما قلت يبقى اول فوز لينا بكره ان شاء الله. Ja, wir hoffen natürlich, dass ist mittlerweile wieder fit und hat glad that Spiele gemacht und das ist in einem guten Rhythmus, ist aktuell gut drauf und von daher hoffen wir natürlich für uns, dass eine sehr gute Performance abliefern kann. احنا سعداء ان بيرسي رجع تاني بدنيا سليم وبيأدي بشكل جيد جدا الفترة الأخيرة، وبنتمنى ان شاء الله بكره ان هو يقدر يساعدنا ويساعد الفريق بقدراته باذن الله. Wir noch einen Mannschaftssport und das Team wird entscheidend sein und nicht der Einzelne und die Stürmer können Tore schießen, aber es können auch Verteidiger Tore schießen. كرة القدم لعبة جماعية، حتى لو المهاجم ما بيجيبش جوان احنا عندنا القدرة ان خط النص لعيبة خط النص وكمان المدافعين يجيبوا جوان، كل الناس ممكن تجيب جوان. اكيد طبعا احنا اخر 6 نسخ واصلين النهائي، طبعا انت عارف النادي الاهلي على طول في اي بطوله بالنسبه له لازم يوصل ياخد البطوله، بالنسبه له رقم 2 بالنسبه له خرج من البطوله. بالنسبه لنا احنا عارفين
لان السنه دي بطوله قويه جدا وكل الفرق مدعمين بشكل كويس جدا، وانا بتفرج على بطوله افريقيا، الفرق اللي موجوده كلهم مدعمين بشكل كويس. البطوله السنه دي قويه عن السنين اللي فاتت، يعني هي كل سنه بتبقى اقوى من الاول. عشان كده اللعيبه مركزه وعارفه اهميه البطوله، واحنا كلنا مركزين ومحضرين بشكل كويس. طبعا احنا كنا لسه طالعين من ماتشات من كاس العالم ومن ماتشات الدوري والكلام ده كله، بس احنا برضو محضرين خلاص، احنا بقى عندنا خبرات الفتره اللي فاتت دي كلها من ضغط المباريات والكلام ده كله. بس الفرقه عارفه يعني ايه اهميه البطوله بتاعت افريقيا، وبالنسبه لنا ان شاء الله يكون بكره ان شاء الله مكسب لينا ويبقى معانا توفيق بكره ان شاء الله. Wir haben jetzt noch eine Trainingseinheit und checken dann ab. Also wir sind mit 26 Spieler hier und werden dann aussuchen, welches die besten sind für morgen dieses Spiel. بخصوص تشكيل المباراة الأولى، وهل هيبقى في تغييرات عن تشكيل المباراة الأولى بسبب الإصابات والإصابات الموجودة في فريق الأهلي، فكوتش مارسيل كولر قال إن إحنا عندنا تمرين دلوقتي إن شاء الله. بعد التمرين النهاردة هنختار أفضل العناصر اللي تقدر إنها تساعدنا بكرة. إحنا معانا سافرنا ب 26 لاعب، وهنختار إن شاء الله بكرة أفضل 20 مشاركة في قائمة